جميع المعلومات التي يتم ذكرها في قناتنا هي معلومات طبية عامة ولا تغني أبدا عن زيارة الطبيب، ولا ننصح أبدا بتناول أي أدوية أو تجربة أي وصفات دون استشارة طبية. فنحن نحاول دائما تقديم محتوى قيم عن طريق إنشاء فيديوهات سريعة بعيدا عن الإطالة بدون داعي أو الإسفاف أو الوصفات الخزعبلية. لذلك نتمنى دعمكم بالإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لنستمر بتقديم المزيد. أهلا بكم أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن علاج الحروق في المنزل، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. أهلا بكم. تعتبر الحروق واحدة من أكثر الإصابات المنزلية شيوعا خاصة بين الأطفال، وتتميز الحروق بتلف الجلد الشديد الذي يسبب موت خلايا الجلد المتأثرة بالحرق، ويمكن لمعظم الناس التعافي من الحروق دون عواقب صحية خطيرة اعتمادا على السبب ودرجة الإصابة. وتتطلب الحروق الأكثر خطورة رعاية طبية عاجلة فورية لمنع المضاعفات والموت. ونبدأ أولا بمستويات الحروق. فهناك 3 أنواع من الحروق: الدرجة الأولى والثانية والثالثة، وتعتمد كل درجة على شدة الضرر الذي يلحق بالجلد، حيث تكون الدرجة الأولى هي الأصغر والثالثة هي الأكثر حدة. ويشمل الضرر أولا حروق من الدرجة الأولى تسبب الإحمرار، وحروق الدرجة الثانية تسبب بثور وسمكة الجلد، وحروق من الدرجة الثالثة تسبب سماكة واسعة الانتشار بمظهر أبيض مصنوع من الجلد. وهناك أيضا حروق من الدرجة الرابعة، ويشمل هذا النوع من الحروق جميع أعراض الحروق من الدرجة الثالثة، كما يمتد إلى ما وراء الجلد في الأوتار والعظام. وننتقل أولا إلى الحروق من الدرجة الأولى، حيث تسبب الحروق من الدرجة الأولى تلفا بسيطا في الجلد، وتسمى أيضا حروق سطحية لأنها تؤثر على الطبقة الخارجية من الجلد. وتتضمن إشارات الحروق من الدرجة الأولى ما يلي: الإحمرار والتهاب طفيف أو تورم مع وجود جفاف وتقشير الجلد. وبما أن هذا الحرق يؤثر على الطبقة العليا من الجلد، تختفي العلامات والأعراض بمجرد أن تشفى خلايا الجلد. وعادة ما تلتئم الحروق من الدرجة الأولى في غضون 7 إلى 10 أيام دون حدوث ندبات أو علامات. وتشمل العلاجات الخاصة بالحرق من الدرجة الأولى: أولا نقع الجرح في ماء بارد لمدة 5 دقائق أو أكثر. ثانيا تناول عقار إيبوبروفين لتخفيف الألم. ثالثا استخدام مخدر ليدوكاين مع جل الصبار أو أي كريم لتهدئة الجلد. رابعا استخدام مضاد حيوي وشاش فضفاض لحماية المنطقة المصابة. خامسا عدم استخدام الثلج مطلقا لأن هذا قد يؤدي إلى تفاقم الضرر. وأخيرا تجنب العلاجات المنزلية مثل الزبدة والبيض لأن هذه أساليب غير علمية ولم تثبت فاعليتها. ثانيا الحروق من الدرجة الثانية، حيث تكون الحروق من الدرجة الثانية أكثر خطورة لأن الأضرار تمتد إلى ما وراء الطبقة العليا من الجلد. وعلاجات الحروق من الدرجة الثانية بشكل عام تشمل الآتي: أولا وضع الجلد تحت الماء البارد لمدة 15 دقيقة أو أكثر. ثانيا تناول مسكنات الألم بدون وصفة طبية. ثالثا وضع كريم مضاد حيوي مكان الجلد المصاب. وننتقل الآن إلى الحروق من الدرجة الثالثة. فباستثناء الحروق من الدرجة الرابعة، فإن الحروق من الدرجة الثالثة هي الأشد حدة، حيث تسبب معظم الأضرار وتمتد من خلال كل طبقة من الجلد. وهناك اعتقاد خاطئ بأن الحروق من الدرجة الثالثة هي الأكثر إيلاما، ولكن مع هذا النوع من الحرق يكون التلف واسع النطاق لدرجة أنه قد لا يكون هناك أي ألم بسبب تلف الأعصاب. أما عن علاج الحروق من الدرجة الثالثة، فبدون جراحة تلتئم هذه الجروح وتحدث ندبات شديدة وتقلص للجلد، ولا يوجد جدول زمني محدد للشفاء التلقائي الكامل للدرجة الثالثة. ولا تحاول أيضا أن تعالج الحرق بمفردة، بل اتصل بالطوارئ على الفور، وأثناء انتظار العلاج الطبي تأكد من عدم وضع أي ملابس على الحرق. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك آرائكم في التعليقات.